وصارت العين تبكي دم وضاقت الأرض قدامي وصوب جاني بيد العم واشتلف خيرة أعمامي. جرحتني دون ما ترحم والجرح في داخلي دامي، لقيتني وصلت ألم وشفيت غيري بآلامي. نزعت كبدي مع المعصم وأعطيتني حكم بعدامي، حكمت وعلمت حكمك تم بحكم الراسك ارقامي. خالفت شرع الله المحكم وما شرع الدين الإسلامي، ما دام والمصحف اتكلم وانزل لنا حكم إلزامي. هو باي يوم تتندم تعرف النهاب والحامي، والله منطق لو تقطم لو تقطع اليد وقدامي، بقول لك في الختام اسلم أعطيتني حكم بعدامي.